السلام عليكم متابعينا الاوفياء، جيناكم اليوم بواحد الاطلاله خفيفة من جبل بوعيقه. مناظر يا سلام كما كتشوفوا معنا، الطبيعة والخيرات. جابنا المناظر، كاين ما يدار، كاين هذا الشيء ديال العشوب، كاين الهواء النقي، شوية ديال l'entraînement، شوية ديال الاكسجين الزوين، داكشي يا سلام. كما كتشوفوا معنا اطلالة من هنا يا سلام، كطلل على وزان، كطلل على طريق الرباط، كطلل على بزاف ديال البلايص، داكشي يا سلام. السلام عليكم خوتي، اليوم غادي نطلعوا نجبل بوعيقه، نديروا واحد النزهه جبلية. كما كتشوفوا معنا خاي عماد وخاي حميد، ها هما سابقيني، ها هو الجبل احنا قربنا ليلو. خليكم معنا تكون شي حاجة زوينة اليوم. سلام. مرة خصو الخروج ديال شي نزهه، خرج شوية ديال العرق، داكشي اللي كنجمعو في السيمانة كامل. كل بنادم خدام ما كيتحرك لا والو. نهار ال week-end بنادم خروج يتمتع بالطبيعة وهذا الجمال اللي عندنا في المدينة. كاين ما يتشاف، كاين ما يتشاف. السي عماد، كي جاتك التضاريس هنا؟ اول مرة كنوصل للبوعيقه، مع العلم انني في الصغر السنة عندي استاذ في المدرسة الاعدادية، استاذ ديال العلوم الطبيعية، وجينا نكتشفوا هذا المكان وما وصلناش للقمه، ولكن بالحكم الملاحظة ديالي بان لي داك هذا الحجار اللي كاين هنايا حجار مبدل، وحتى الطبيعة مبدله وحامي تلف على الطريق. شوف فين خرجنا عماد، جبعت النحل هذا. ردوا البال راه الشوك. تضاريس قاصحة اخي. يا سلام التشكيل ديال الصخور زعما، يا سلام الله. كاين ما يتشاف في مدينة وزان، خص بنادم يتمشى شي شوية، راه كاين ما يتشاف، كاين ما يدار، وكاين ما يتشاف. شو على اطلالة من هنا، شوف يا سلام. وزان معروفة بالتضاريس الغابويه وبالاعشاب. يكون خاه البشر، الانسان بحال ذاته ملي كيفيق الصباح هو كيفيق، البشر هو الانسان. دابا نطلعوا في هذا الجبل عاود، شوفوا منين غادي ندوزو، خليكم معنا. الانسان ولهذا حجره هذه بغارتي. نشوفوا كيفاش نوصلوا لها من هنا. عندنا كي نديرو نوصلوا لها ياك. شبرا هادي؟ لا والو صحيح. يلا يلا نوض الصاحب. شو هاد الحجر كي داير؟ شو واحد اللوحة حميد درت هذيك هي. هاد الكهوف هنا حميد دايش هادو الحياة ولا هاد الكهوف كبير. كانوا كيخرجوا ديك الخرافات على العروسة على فاين هنايا. هذا هو بوعقيقه. هذا هو بوعقيقه. باقي باقي بوعقيقه. تنوصلوا للوطيه الفوق. هذيك الحجرة اللي فيه الذنوب ما يدوش شي رقيوه. ها وغار هذا في وسط الحجر. هنا نديرو السوايه. ها او شنو هذا متسلسل هنا هذا الحجر هكا؟ شو ياك اللي كانوا شاعلين العافية، ولكن هاد الحجر شي هكا متسلسل بحال قبور هكا. ها شي شكل ياك. وهاد الحجر جات مدرقه شي سبحان الله تكونوا راسو. تحية لكم الاخوان من بوعقيقه، جبل بوعقيقه. المدينة كاملة كتطلع على هاد الحجر. ها هما حنايا كنطلعوا على المدينة مباشرة. معكم عادل وحميد. تحية لكم الاخوان وخليكم معنا. الله كرا صعيبة اخاي حميد. شي فهمتي تضاريس اصحى اخويا. هنا خصك تكون عندك الكبده ديال السبع باش تطلع في هادشي. الله يلاه واو شي صعيبة. واو كاين هنا شي حجر. يا سيدي شوف دابا هادي شحال تكون عندها من عام السي؟ وبلاتي جينا كما كيعملوا الحباب. بلاتي واحد الدقيقة. ها هادي عادل الوزاني. وهذا خاي عماد. ها هو عماد القليعي. وهذا السي حميد. حميد الفاحصي. شحال اليوم في الشهر؟ 10 ياك ولا 11؟ يوم 11 10 2025. غتبقى ذكرى، تبقى ذكرى. تنجيب ولدي ان شاء الله منين نتزوج ونجيبو هنا نقول له راه جيت هنا واحد السنة، ها فوقتاش وها فوقتاش. زعما الصراحة الله والله الا دا وزن فيها ما يتشاف اخوتي، عصا بالله العلي العظيم. كاين شي مناظر اخويا راه والله الا قسما بالله الا كاين شي ولاد البلاد عمرهم في الحياة ديالهم ما وصلوا لهاد البلايص، مع العلم بانهم وزانيين. الله يلا العلم بان التضاريس صعيبة شي شوية. شي صعيب. خصك تطلع فوق هاد الحجر، طلع عندك الحجر. اذا دوزو من هنا. خصنا نتسلقوا هاد الحجرة الكبيرة. شدوا المعدات من عند الدراري. الله كما كتشوفوا معنا انت راه كطلعي فوق الحجر كما ما جي عيمه شتو داكشي راه اصح فهمتي. يعني الا زلقتي مشيتي يا سي عماد. ها انت الا زلقتي شوف فين كتجي. شوف فين هي الزيت البلدية اللي كما كتشوفوا معنا الا فلتيه ما تزيدش تاكل الخبز. زعما الصراحة الله راه ما كنصحو حتى شي واحد يطلع من هنا. ما هذا الا يطلع مع الشانطي ما يطلعش مع التضاريس اللي طلعنا من هنا. هادشي راه اصح. الله غير هي كتصيب بعض الطريوقات بحال هادو مزيونين، ولكن الاكثرية راه اصحى. كاينه العقبة ولا كاينه العقبة اخي. يعني الحجار تبارك الله وصل عندي الحجر هذا يعني واقف ماشي. هذا الحجر عماد راه يكون عنده الالاف ديال السنين. لا عماد الطريق هي من هنا. اجي من هنا هذا كاينه الطريق من هنا. دابا كسرت الحجار، من كثرة الحجار والصخور والدروخ حتى الطريق ما كتبقاش كتبان فهمتي. الاكثرية يقدر الا ما كانش بنادم كيعرف الطريق مزيان غادي يتلف. بلاتي بقى اللور. ودابا راه حنا قربنا للقمه. الله كرر المتعة والله. واو احنا وصلنا للقمة، معنا من الراس. هاديك الحجر اللي كنا فيهم حنا. دابا هادوك هما اللي كيقول لك البشر مسخو من الله، المعتقدات ديال الحمى كيقول لك الا كانوا بنادم ومسخو من الله ياك. ولا قوة الا بالله العلي العظيم. الا راه طلعنا من الطريق الجبلية، يعني راه طلعنا غير في الحار تخي حامد. دابا ملي كتطلع من هنا من الراس عاد كتلقى هاد الطريقة اللي كتديك. إلا دابا نخرجو بحالنا الزرايب راه هنا. شوف الناس القدام كيفاش كانوا كيديروا الصور. دابا هذا غير الحد ديال الجنان ياك المعلم. سبحان الله العظيم كانوا مساكن كينقلوا هادشي كامل باش يصاوبوا الحد. وحنايا الناس د هاد الوقت ما نصاوبوش بحال هادو. واش حسيتي دابا من ضربتي هاد الدورة؟ مزيان بخير مرتاح. تحس بالريه تصفات ياك؟ ضروري. سي عماد ماك ما قدرتي تهضر، باش حسيتي؟ لا انا ما حسيت والو، جاتني عادية. طلعت في الدروج نص ساعة. بحال طلعتي؟ في الدروج نص ساعة. الله يمسخك الله يمسخك الله يمسخك.